لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هيا نديك لبلاصتك نديرو فيها فيديو جديد تاع العيد. عددنا اللي يحبوا السلالة تاع خوك مراد. حنا في الوحدة تاع العيد نقول لهم عيدكم مبارك، غفر الله لنا ولكم، كل عام وانتم بخير. هيا بسم الله. هيا هيا. عندي لكم فيديو فيه زوجين تاو هذا. هيا زيد لنا انت ثاني وحده تاع العيد. هيا إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم.